هذه الدنيا ملعونة. لماذا؟ اللعن هو الطرد من رحمة الله. إذا انشغل الإنسان بشهوات الدنيا سيكون بعيدا عن الله. الدنيا لن تقربك إلى الله أبدا، ويكون همك وين نأكل، وين نتعشى اليوم، وين نتغدى اليوم، أين نخرج اليوم، أين نلعب اليوم. إذا كانت هذه همومك في الدنيا ضاعت عليك حياتك. ماذا قدمت لآخرتك؟ غدا تأتي يوم القيامة ما عندك حسنات، ما عندك طاعات، تندم على هذه الأوقات التي ضيعتها. الدنيا ملعونة. كيف تتعلق بشيء ملعون، بشيء مطرود من رحمة الله ويبعدك عن رحمة الله؟ ملعونة ملعون ما فيها. كم إنسان عق والديه، ما يزور أمه ولا أباه. لماذا؟ مشغول بالدنيا. كم من إنسان قطع أرحامه لأجل خلاف على مال وعلى دنيا. كم من إنسان ترك صلاته، ضيع صلواته، ضيع الصلاة في المسجد لأجل الدنيا واللعب واللهو فيها. إذن الدنيا تبعدك عن الله، إذا انشغلت بها تبعدك عن الله.